رحت لعند شيرين ورفيقتي باسكال، قاعدة عم اقول لهم يا بنات اسمعوا، أنا شفت هالشخص والله والله هو هيك قال لي. هن قاعدين عم يضحكوا علي، انت مجنونة؟ يعني انت صدقتيه؟ نارين كانت عم تقول لي رفيقتي انه نارين نحن ب 2022، مين هلا بهالزمن بيصدق انه شاب قال لبنت انا رح اتزوجك؟ انت هبلة؟ انه اكيد عم يضحك عليك، اكيد عم يوقعك. والله ايه. ما شكيتي بالموضوع؟ انا كنت انه انا علقت. شو قلتي له انت بس اجى قال لك هيك رح اتجوزك؟ بدي اعرف انت شو جاوبتي. انا ضحكت، صرت اضحك، قلت له انه انت ضحكة التوتر، قلت له انت لانه ولا مرة حدا قال لي هيك وانا ما بعرفك. كان جدا لبق بالحديث، يعني كمية الاحترام اللي كانت هيك، تارك مسافة بيني وبينه وعم يختار هيك مصطلحات وكلام كثير راقي. فانا بالقعده معه مع انه ما بعرفه ارتحت. okay. يعني هلا بتعرفي الشباب هيك لعابين وهيك وبفكروا حالهم، لا يعني كنت قاعدة مع رجال. فعلقت وقلت له انه شو هالحكي انت ما بتعرفني هيك، بعدين قلت له okay okay انه خلص ما رح اجادل، خلص okay يلا. ولما رحت لعند شيرين قلت لها انه انتم ما عم تفهموا هيك بالحكي، انتم ما عم تفهموا بنات، انا اعطيته رقمي. لما قلت لهم انا اعطيته رقمي علقوا، لانه بيعرفوا قد ايه انا بطلع، قد ايه انا عندي مثلا رفقات هيك، ما بعطي رقمي للشباب، انه لا رقمي رقمي ما بعطيه انه هذا الشاب طلب، لا. فطلعوا هيك قالوا اعطيتيه رقمك؟ قالوا معناها تضحك عليكي عن جد. لبين ما شافوه. أول date طلعنا له ما كنا لحالنا، قلت له أنا ما بطلع date، يعني أنا ما بعرف أطلع date مع شاب، إنه بس إنه بتصير العلاقة هيك. فقلت له إنه ما بعرف how to do date، إنه بلكي إنه بنطلع أنا ورفقاتي وهيك. فطلعنا أنا وياه ورفيقتي، وكانت مصورة فيديو ونحن على الطريق عم تقول إنه رايحين نقابل عريس نارين المستقبلي. فقالت لي هذا الفيديو عندي وحفرجيك اياه بيوم عرسك. لحظة، بيوم عرسك؟ يعني الموضوع قلب جد. انت مخطوبة؟ لا ما في شيء. okay. انا اذا بخطب اكيد حخبركم، بس انه حاسة في شيء على الطريق قريبا كثير. انا شايفتك عم ترجفي وبعد ماني مصدقة انه انت عن جد عم تجاوبي على هول الاسئلة. بس نارين عندي سؤال هيك لو شوي ما بعرف قد ايه محرج وما بعرف اذا رح تقبلي يطلع على الهوا، بس بدي اسالك اياه. قلتي لي انه الموضوع جد وذكرتي قبل شوي انه هو من غير دين، كيف؟ معقولة كارول؟ دخلتي بكل الاسئلة؟ انا شفت فيه كل الصفات اللي انا كنت بتمناها بشريك او زوجي المستقبلي. wow. كل شيء. وان شاء الله هو كمان، يعني هو بيقول لي، بس بركي وانا قاعدة بنساله هو نفس الشيء. يعني انا بحس انه you don't meet your soulmate كل يوم، تجي مرة واحدة بالعمر. انا حسيت هالشعور معه، بس حسيت بهداك اليوم اني قابلت توأم روحي وما رح فلته. هو قال لي بعد اول شيء انه I'm not letting you go. فكان في هي انه مثل هيك طبقنا على بعض. ما بتصير كل يوم على فكرة هيك. ما بتصير كثير، فحكينا كثير بالموضوع اكيد وهيك، والحل كان انه هو يغير دينه. غير دينه، يعني عن جد صارت جد الخبرية. انا ناطره دعوتي توصل دارين. بكون اول وحده.